سبحان ربي الأعلى وبحمده يا خير المرسلين يا خير المرسلين ارزقنا وارزق عيالنا من فضلك فإنك ذو الفضل العظيم اللهم صل على محمد وآل محمد الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وأشهد أن أمير المؤمنين عليا ولي الله وأولاده المعصومين أحمد الله على الخلق أجمعين اللهم صل على محمد وآل محمد السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الله أكبر الله أكبر الله أكبر